ايه اللي جابنا هنا يا اسطى؟ يا اسطى استنى، ايه اللي جابنا يا عم هنا؟ احمد؟ في ايه يا عم احمد؟ انا مش قلت لك المكان ده في بيت مهجور وفي عفاريت وفي حوارات؟ طب ما انا عارف يا عم، ما انا جايبك عشان ايه؟ يابا انا جايبك، انا سامع ان بقى في عفاريت بقى وحوارات من دي. يا اسطى فتعالى بقى نشوف، انا عايز اشوف. انا ما بحبش الحاجات دي، انا ما بحبش الحاجات دي من امتى وانا باجي الكلام ده؟ يا احمد عشان تيجي معايا وانا اروح لوحدي يعني؟ لازم تبقى معايا. انت صاحبي يا عم، انت مش رفيقي في كل حاجه؟ ما تخافش يا جدع، ثق فيا. مفيش الكلام ده، انا داخل عشان اثبت للناس. طب لو طلع فيه؟ ولو طلع فيه؟ يا عم مش فكره طلع، انت هتراهني يا احمد؟ حتى لو في يا عم، ده احنا يا عم دخلنا مغامره يا عم، ما الحياه مغامره يا احمد. ماشي يا اسطى. يلا بس تعالى هنشوف القصه دي. يلا يا يا عم. اسطى رايح فين يا اسطى؟ رايح فين يا اسطى؟ انت شايف ما البيت هو عامل ازاي؟ هو ده. ايه اللي يلا هو بينا ده؟ بقى. انت شايف البيت عامل ازاي؟ ايوه اصلا ما مهجور، بيت مهجور. ايوه، ايه اللي بالعقل ايه اللي يدخلنا الاماكن دي يا اسطى؟ لا لا الا الله يا عم احمد، ما عايزين نخش نعيش المغامره يا عم احمد. يلا بينا يا بس اسطى نشوف. مغامرة ايه؟ مغامرة إيه؟ انت شايف المكان عامل ازاي؟ ده ما هي انا مش شايف حاجة جوه. لو خفت اطلع اجري وسيبني يا عم، انا اعيش الجو ده. لو انت خايف قوي يعني كده، ما انا معاك يا عم، انا بنفسي معاك، في ايه المشكله؟ خش يا اسطى، خش يا اسطى انت الاول يا اسطى، خش يا اسطى انت. ماشي يا عم انت تعالى. الأول يا اسطى. اقول لك هنشوف الدنيا ضلمه اهو، يا هنور لك بالكشاف بتاع التليفون اهو. قشطه اهو. تمام يلا ماشي خلاص ماشي. يلا. قلت لك خش بس انت الاول كده. هو ايه ده؟ نعم. ده باب؟ ده شقه؟ احنا في شقه. احنا فين يا اسطى؟ خشب بجد؟ هو مش كان البيت واقع مهجور دلوقتي؟ ده كده بقى حلاوه قوي. قلت لك انا قلت فرحان. لك قلت لك هنلبس، قلت لك هنلبس. ما تخافش بقى خلاص، انت هتعمل ايه؟ ما تخافش. احنا نعتبر محبوسين تقريبا في مكان جميل. جميل. ده في هنا إيه بقى؟ دي مغاره دي ولا ده ايه؟ ده بيت ده ولا ايه؟ ده ايه ده؟ لا بلاش في نور هنا، خلينا في النور. خليك في النور. طب ما تخليك انت في النور واخش انا جوه. لا بس تعالى بس اخش هنا. انا مش يعني هو ده وقته يعني ان النور يقطع بسرعه. ايد يعني موبايلك بسرعه. موبايلي فين؟ موبايلي فين؟ ثانية. انت دخلتنا اصلا في مكان. بس يا احمد بقى عشان انا بس حاسس ايه ده؟ صندوق بالراحه. الصندوق ده كان هنا؟ ما كانش ما هنا. خدتش بالي يا احمد. انا دخلت كنت داخل عايز شايف اخش كل الباب. حاجه من ساعتها. انا داخل شايف كل حاجه من ساعتها. معلش الصندوق كان هنا. ما اعرفش يا احمد، النور قطع فجاه. عشان انت قلبك جامد. روح روح حبيبي. ماشي يا عم. ايه ده صندوق يا احمد؟ في ورقه في الصندوق. ماشي يا احمد. ايه ده؟ هو ده بجد؟ هو ده اسمي؟ ثانيه كده. ثانيه انت بقى. ثانيه. الورقه لسه ليها باقي. معلش. ده اسمي احمد. تعالى نمشي من هنا بسرعه ونشوف نتخرج ازاي من البيت ده ونخرج بسرعه. في ايه؟ ثانيه. تعالى. ايه ده؟ ايه في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انا موبايلي فصل. استني مش راضي يجيب. استنى. في ايه؟ ايه الصوت ده؟ استنى يا احمد كده اما اشوف في ايه. انا وصلت للقصه يا احمد. اهدى بقى شويه. النور شغال عادي، وبعدين عادي بيت قديم، يعني المفروض اصلا النور بيقطع فيه عادي طبيعي. بص بس هنا. عايز تعرف اسمك مكتوب لي لسه؟ طب بص، ممكن نهدى شويه؟ احنا كده بقينا فيها، فمعلش انا لازم اعرف فيه ايه. الصندوق كان هنا واختفى، مش مشكله، عادي. هنعمل ايه دلوقتي؟ هو ايه اللي هناك ده يا احمد؟ معرفش. حاجه منوره تمام. وده اكيد حاجه مش خير. يعني انا مبدئيا ده حاجه مش خير ان احنا شايفين ده قدامنا مش خير. انت مدخلنا اصلا في بيت غريب من ساعتها. تعالى بس. تعالى. ماشي يلا. ما تخافش بقى. بص احمد، ده الصندوق. ده صورتي. قلت لك تعالى نمشي من هنا. بص مش ناقص قلق دلوقتي. قلت لك تعالى نمشي. ممكن تعال شويه عشان نفهم اللي بيدور. انا من الاول مش موافق اصلا ان احنا نخش البيت ده. اوكي ده ما تعليش صوتك، خلاص احنا بقينا فيه وده الكلام وحصل خلاص. هنعمل ايه؟ ممكن نهدى شويه. انا حاسس ان البيت ده في حاجه كبيره وفي لعبه بتتلعب علينا اصلا من قبل ما ندخل البيت ده. حد بيعمل فينا زي افلام الرعب بالظبط. انت ليه عادي؟ افلام الرعب اللي انا بخاف اخشها انت جاي تدخلها لي دلوقتي؟ انا كل اللي بجد مبوظ دماغي حاجه واحده. احنا دخلنا من بيت بوابه حدب الباب مقفول صح؟ ايه اللي جابنا هنا؟ ايه اللي جابنا من هنا وبيت عادي ومفيش مشكله؟ انا عايز افهم.
انا هخلي الصندوق ده معانا. انا اسال شات جي بي تي. شات ايه؟ اكيد مفيش داتا. اكيد في داتا هنا. طب شوف كده، انت في الشبكه اصلا. نو سيجنال. ده اللي انا خدت بالي منه اصلا من اول ما دخلنا. الصندوق ده طالما بيتنقل انا مش هسيبه، مش هيضيع مننا، عشان في حاجه غريبه بتحصل. انا حاسس ان في حاجه ورايا. اجاوبك ازاي؟ حاسس ان في حاجه ورايا ومش هلف مبدئيا. بص، هو يا اما بيتهيألي يا نهار اسود. طبعا مفكرين دي نبوءات، لكن دي اختيارات. كل واحد فيكم انتوا الاتنين هيكون مسؤول عن الاختيار اللي هو هيختاره. كل حاجة في الصندوق.